مين اجاني بهالوقت؟ Merhaba. أهلين. Ben yukarıdaki komşu. لك ايه انت جارتنا اللي فوقنا. لك ايه عرفتك، فوتي نتعلم شوية تركي منك، مثل ما بيقولوا عند الاتراك. Hoş geldin. اهلا وسهلا، ميت السلامة، تفضلي تفضلي. اهلا وسهلا، ميت السلامة. Sen de. Senin adın? لك ما فهمت عليك. Adın adın. لك ايه ايه قصدك قضامة؟ لك لسه ما جبت قضامة، نازحين جديد على تركيا. خلص بجيب لك بكره بكره. Bukra. Bukra. ايه ايه بكره. Adını çok güzel. Bukra. Bize gelsene yarın. Yarın? Evet yarın. إيه والله ما عندي رفقة هون، انت يرن علي وانا يرن عليك وبنصير رفقة وكل يوم يرن على بعض. ولك انت جوزك مو هذا ايبو الكهربجي اللي تحت بنايتنا؟ ها؟ لك جوزك جوزك انت ايش اسمه؟ Ceviz mi? لك لا جدبة، مو هاد جوز اللي بنحطه على المكدوس، انت جوزك جوزك ايش اسمه؟ He benim kocam. ها Aşağıda. يي اسم جوزها قشاطة. شلون بقى اولادك ايش اسمهم يابا؟ مكنسة وفرشخانة؟ Ben çalışıyorum. Yarın patrona söyleyeyim sen de gel çalış. بنطرون؟ He patron. ليه يابا حدا قال لك عني شحادة؟ عندي 15 بنطرون بعطيكي، بوزع للحارة كلها. ايوه. Senden hiçbir şey anlamadım. Kalkayım gideyim ben. بن حبيبي بلشنا شحادة من أولها. حبيبتي من أولها بن ما عندي، شاي بدك بحط لك شوي. Yok yok ben gideceğim. Hadi ben gittim. اهلا وسهلا، شرفتيني. اهلين وسهلين، اهلين وسهلين. لك كل يوم كل يوم، ها كل يوم تعي لعندي عشان اتعلم منك ونحكي سوا. Tamam. اهلا وسهلا. Hadi bay bay. مع السلامة. اهلا وسهلا. والله وطلعت اعرف احكي تركي وبلبل كمان. معقول يكون اهلي خاطفيني من تركيا؟